يلا بينا نعمل مع بعض ميك اب أصالة في فيديو كليب جديد بتاع انسان. الميك اب حلوة قوي واتطلب مني في الكومنتات على الابلكيشن الاسود. انا يا جماعه حطيت لكم صور كده، لان يعني هو طبعا مش واضح قوي بسبب ان الاضاءات مختلفه في الفيديو كليب وكده، فحطيت لكم كده صور يعني تفهموا منها او يعني تتخيلوا الميك اب ايه شكله. اول حاجه استخدمت فاونديشن جوسي بيوتي. انا اوريدي كنت راسمه حواجبي، انا رسمها بالطريقه العاديه خالص اللي هي القديمه، مش شعرايه شعرايه بقى والكلام ده. وعايزه اقول لكم دي احلى طريقه انا بحب بيها رسم الحواجب. الفاونديشن حلوه قوي قوي يا جماعه، والتغطيه بتاعته ممتازه، والدرجه رقم 4 دي خطيره. استخدمت هايلايت ليكويد هايلايت من بلقيس، استخدمت الدرجه الغامقه. جاي ادمجها بالسبونج، لا حسيت بايدي احلى بكتير النتيجه. واستخدمت الكونسيلر من جوسي بيوتي، نفس كده اللاين بتاع الفاونديشن. حلو ولطيف جدا، الكفر بتاعه مش اعلى حاجه ولكن وسط حلو. استخدمت درجه 2 و4. احلى وارخص لوز باودر تقدروا تستخدموها دي من روبي روز، والتانية من شي جلام اللي فيها لمعه كده شمري تحفه. انا هستخدم بتاعه روبي روز. وجماعه سوري معلش كنت ناسي اركب المايك فمعلش. هثبت بقى كل الكلام ده باللوز باودر. حلوه وهي شفافه، وفي منها برضو اللون اللي هو اصفر بنانا. انا اخدت بالسبونج يا جماعه دي السودا ونعمتها على ايدي كده، ويعني شلت الزوايد، واخدت بالاكتر حاجه ناعمه موجوده في السبونجايه، فاهمين؟ ما خدتش على طول دايركت تحت عيني علشان ما تبقاش كتيره اوفر. بعد كده استخدمت البيز بتاع الاي شادو من بيل ويز. حلو، التغطيه بتاعته عاليه جدا. ونقطتين بيوزعوا كتير جدا. والفرشه دي يا جماعه استخدمتها من طقم براشيا. حلوه قوي قوي في دمج البيز بتاع الاي شادو، اذا كان كونسيلر او عموما برايمر او كده. وطبعا هنا انا زي ما انتم شايفين اندمجت مع الاغاني. عايزه اقول لكم اصلا يا جماعه انا حرفيا كان مودي وحش جدا، بس يعني قلت لا خلاص، انا ليا فتره عايزه اصور اللوك ده واتطلب مني كذا مره. فقلت لا لازم اقوم اعمله. فطبعا يعني قلت خلاص مش هتكلم طالما، عشان يعني مصدر لكوش المود الوحش. قلت اشغل اغاني واشتغل، بعد كده اعمل فويس اوفر. بصوا يا جماعه، جمال العيون ونعومتها، يعني في نفس الوقت اللوك واضح كده وصريح وتقيل، وفي نفس الوقت ناعم جدا، فاهمين الفكره؟ فبجد حبيته جدا. انا رسمت عين، قلت عشان تشوفوا كده النتيجه النهائيه، عشان اشوقكم لرسمه العين، يعني سبت لكم العين التانية، فاهمين؟ المهم استخدمت اول حاجه الجل بتاع الحواجب ده من جوسي بيوتي. حلو جدا، الدرجه بتاعته حلوه جدا، انت شايفينها على ايدي. رسمت بيه بقى شكل الايلاينر العيون المبطنه. وبعد كده هبدا ادمجه بالفرشه دي، تقدروا تستخدموا يعني اي فرشه صغيره متاحه عندكم. بدات كده ايه اوزعه خالص درجه ان هو يبقى ناعم شبه مش باين. تمام. بعد كده رسمت بقى ايه الكسره دي. تمام، الكسره دي طبعا بتختلف من عين لعين، يعني في عيون مش مبطنه عادي هترسميها على فوق جفنك الطبيعي، لكن العيون المبطنه لا، بترسميها كده فوق التبطين عشان تبان دي عادي فتحه عين، فتحه عينك يعني الكريز بتاعت العين، فاهمين؟ التانية او الكسره بتاعت العين. بعد كده رجعت بقى فرشه كبيره، نعمت المنظر خالص من اساس ما يبقاش فيه اي خطوط صريحه اوفر كده، فاهمين؟ بعد كده بقى برجع تاني برضو بالجل أأكد على الأطرف بتاعة الأيلاينر ورسمة العين عموما، فاهمين؟ علشان أنا يا جماعة عايزاها مدموجة وناعمة لكن في نفس الوقت واضحة. فعشان في ناس ممكن تقول طب ايه لازمتها يا ايفا، طب ايه لازمتها اصلا انك دمجتيها من الاول، ما كنت سبتيها طالما كده كده هتعيدي عليها؟ لا يا جماعه، ما هو ده الميك اب، هي دي التريكات، ان انا بعد ما بنعم المنظر خالص برجع اتقل تاني عليه علشان ابقى اخدت الاتنين، النعومه بتاعت الرسمه الاولى والتقل بتاع الرسمه التانية، فاهمين؟ وطبعا انا كل ما بين خطوه وخطوه زي ما انتم شايفين بدمج عشان يبقى المنظر النهائي ناعم جدا. بعد كده خدت اللون الانتقالي ده من باليت انستازيا السودا. الباليت حلوه جدا. واخدت برضو ايه وزعت كده فوق، وهرجع تاني بقى بس هنا بالاي شادو مش بالايلاينر. خلاص اشتغلنا باودر، ما خلاص يعني مش هينفع احط باودر على جل والعكس، فاهمين؟ فهنا خلاص بقى بدات اشتغل باودر، برضو زودت اللون وتقلته بالاي شادو. بعد كده هستخدم الباليت دي بقى. الباليت دي برضو من انستازيا، من احلى الباليتات زي ما انتم شايفين، يعني اغلب الوانها خلاص بتخلص او خلصانه اصلا. واخدت اللون الشمري ده وبدات خلاص ارسم بقى اللي هي بصوا زي ما انتم شايفين كده
نص دايره، فاهمين؟ عشان تدي المنظر ده بتاع اللوك بتاع اصاله. الشمري بتاع انستازيا طبعا يا جماعه لا تعليق عليه وعلى نعومته وعلى منظره خطير. بعد كده استخدمت الماسكارا دي من كيوتي. هي زي الجل كده، حلوه، مش بتسيح ولا يعني مش زي الكحل، لا هي عامله زي البلاستيك كده، فاهمين؟ واستخدمت الكحل عشان انا حسيت الكحل يا جماعه في يعني اوقات في الفيديو كليب بيبقى اسود، واوقات تاني بيبقى لا يعني بني كده محروق، فاهمين؟ او بني عادي، فانا حاولت اخلط ما بينهم. استخدمت الجل بتاع الحواجب مع قلم اسود من روبي روز، وطلعت الدرجه اللي هي الوسط، ولا اسود ولا بني، فاهمين؟ دمجتهم مع بعض. بعد كده هستخدم اللون الانتقالي تاني من تحت وحطيت عليه برضو الشمر اللي استخدمته من فوق، بس في اول العين مش في اخرها. واهم حاجه الماسكارا برضو كانت واضحه قوي في عيونها في الفيديو كليب. بعد كده بنضف يا جماعه البيكنج اللوز باودر تحت عيني. اكتشفت انه في حته ماسكارا نزلت تحت، بصوا هقرب لكم عشان تشوفوها. عادي جدا هنسيبها تنشف، وبعد كده هنشيلها بمنتهى السهوله. اوعي الماسكارا تشيليها وهي لسه ما نشفتش، هتبهدل معاكي الدنيا. بعد كده هعمل بقى، انا اوريدي عملت النص وشي التاني وخلصته، فبعمل معاكم بقى النص ده. استخدمت الباليت دي من روبي روز. الباليت دي فيها كونتور وبلاشر وهايلايت خطيره، والبيجمنت بتاعها خطير جدا. هستخدم منها برضو البلاشر. دلوقتي اصلا استخدمت يعني هستخدم الهايلايت، ورشيت الفيكس برضو من روبي روز قبل الهايلايت عشان يظهر الهايلايت معايا كده ويخليه ناعم جدا زي ما انتم شايفين. لان كان هايلايت برضو واضح جدا يعني على خدود اصاله. عايزه اقول لكم اصلا يا جماعه وش اصاله من الوشوش اللي يعني مريحه قوي في الميك اب، فيها مساحه، الميك اب عليها حلو قوي، فاهمين؟ القلم ده يا جماعه من شي جلام، درجته خطيره. البني اللي الواحد بيدور عليه عشان يرسم الكونتور بتاع الشفايف ده، او يعمل التحديد الحلو، مش اللي يبقى الغامق بتاع زمان ده، لا يبقى تحديد حلو كده زي ما انتم شايفين. هو فيه زي قلم تحديد، والناحيه التانية روج افتح شويه، يعني داخل على اورنج شويه كده، نود، فاهمين؟ فطالع درجه خطيره خطيره. ولكن انا لما ركزت يا جماعه في اغلب اوقات الفيديو كليب، لا يعني اوقات حتى عادي جلوس نود وعادي، واوقات تاني لا بتبقى داخل شويه كده على بينك، او بينك على كشمير، عارفين الدرجات اللي هي بتبقى وسط دي. فانا حطيت زي ما انتم شايفين دلوقتي البني والنود، وهحط بعد كده الروج ده من، بحاول افتكر الاسم يا جماعه، لورد اند بيري. الروج ده عايز اقول لكم اصلا خلصان وجايبه منه نفس الدرجه تاني، بس يعني لما اتلفيته من الدرج طلع معايا دي، فقلت خلاص مش مهم، انا كده كده عايزه حاجه خفيفه جدا، مش عايزه يعني اغطي على التحديد. وفعلا ادتني الدرجه الوسط الخطيره دي يا جماعه، شايفين انبهاري بيها. بعد كده حسيت ان انا محتاجه ليب جلوس. الليب جلوس ده حلو قوي من كيوتي، الدرجه حلوه كده، بني فاتح، فاهمين؟ مش بني واضح تقيل. فاديتني، بصوا اللمعه اللي انا بحكي فيها دي، اللي هو ما تفهموش بني ولا في شويه بينك، الدرجه من الاخر خطيره خطيره خطيره. بصوا يا جماعه نعومه اللوك وجماله بجد، قولوا لي انتوا ايه رايكم؟ انا عن نفسي حبيته قوي قوي، وتخيلوا ان انا حبيته على عيني جدا جدا جدا. وطبعا كل واحد على حسب مساحه عينه، يعني في ناس تقول لي لا انا عيني مبطنه، لا يا جماعه اي لوك بيتعمل على اي عيون، بس بشكل مناسب ونسبه وتناسب مع مساحه الجفن، فاهمين؟ يعني مش عشان انا مساحه الجفن كبيره تبقى انا بس اقدر اعمله، لا تقدر برضو تقدري انت تعمليه او انا اعمله لك بمنتهى السهوله، ولكن بنسبه وتناسب هيطلع معاكي احلى حاجه. يعني بصوا هو على عيني منظره غير على عين اصاله، غير على عين فلانه، غير على عين اي حد، فاهمين؟ فدايما اللوك بيختلف شويه مساحته والنسبه وتناسب بتاعه الغامق والفاتح. قولوا لي ايه رايكم فيه، واكيد حبيتوه عليا انا اكتر.